هاي شبكة ثانية في مكان مختلف. كيسة تحط فيها النعناع. اليوم إن شاء الله مسافر من القاهرة إلى محافظة الشرقية. أعرف زايرها أكثر من مرة ومصور لكم هواي فيديوهات، لكن بعدين راح تعرفون شنو السبب اللي خلاني يعني مسافر لها. حطونا لايك واشتراك وأتمنى يعجبكم هذا الفيديو. هذه أعظم فكرة بالتاريخ. هذا أعظم فكرة. اكيد راح تكتبوا لي بالتعليقات محمد ليش اجيت مره ثانيه لهذا المكان الريف، يعني انت مو صورته. السبب الاول انه شوفوا يا اخوان، اخوي الغالي عمر سوى حادث وخلوا له بلاتين، وهسه شالوا البلاتين الحمد لله صار زين وبفضل الله سبحانه وتعالى. قلت قبل لا اسافر لازم اجي واشوف عمر. الحمد لله الله يحفظك. عنا ورثنا ومنور الشرقية باللي فيه. المتابعين كلش حبوك بالفيديو اللي صورناه قبل. تسلم. قالوا عمر انسان طيب ومحترم. ولو مش انت نازل الشرقية انا مش كنت المتابعين يحبوني. الله يحفظك. لا انت يعني فعلا طيب. الله يخليك. هاي شجرة مالتين موجودة هيك يعني بالشارع، أي شخص يقدر ياخذ من عندها. تمام. سألت أحد الأشخاص. هاي نوع التين، أول مرة أشوف تين هيك لونه. هاي وقعت مباشرة. هاي زينة. شوفوا أحلى شيء الطبيعة، تشوفون فواكه عجيبة. نعم. أهلا وسهلا. سألت الشباب قالوا عادي تقدر تاخذ من عندها. شقاقنا حبايبنا. الله يحفظك. والله صحيح احنا سعداء ان احنا شفنا واحد من العراق والله. الله يحفظك. الله والله صحيح احنا سعداء جدا. اخوي العزيز الاسم بالخير؟ مجدي. عاشت الاسامي. والاخ؟ سيد. السيد. عاشت الاسامي. هذا شنو تسوون به؟ ده موتور. يعني ترشون به؟ هذا موتور رش، نحط فيه دواء ونرش بيه الذره، ونرش بيه الاخضار عشان الدوده. يستخدمون الحصان والحمار في كل مكان هنا بالريف. زيك يا معلم. ازيك يا باشا؟ محمد العراقي منور الشرقية والقرية والعزب المجاورة. الله ايه يحفظك. رايك في عيشة الفلاحين؟ جميلة قوي قوي. سبحان الله كل مرة اجي يعني للمنطقة هاي اشوف الخضار في كل مكان موجود، وكل مرة اجي يعني يزيد اكثر واكثر. ما شاء الله تبارك الرحمن. في كل مكان تشوفون الطبيعة. ما يضيفون اللحم نفسنا مثروم داخل المحشي، لا يسوونه وحده مثل ما شايفين. هذا لحم الجاموس، فهاي هي وجبة الغداء. واحلى شيء هاي الشوربة لازم تجربونها، كلش طيبة، يعني ما شايف منها باقي البلدان، فقط بمصر. شنو يسمونها؟ لسان عصفور. لسان العصفور. وهذا الباذنجان احلى شيء من يحشونه، يجي هيك حجمه صغير مو مثل هذا النوع الكبير. تمام. حبيته، لكن هم يستغربون انه انا ياكل المحشي ويا الزبادي، هم ما ياكلون يعني الزبادي ويا المحشي. قلت لهم عادي، الطعم مالته كلش طيب. خل اشوف هذول شنو بيعون. هذا راح اشتري منهم دقيقة. السلام عليكم. زيكم عاملين ايه؟ الحمد لله. شنو اسمك؟ حمد. وانت؟ حمد. وانت؟ علي. حمد. ما شاء الله. في مصر اكثر اسم يستخدمونه هو اسم محمد. تقريبا اشتريت من عندهم كل الشيبس اللي صناعته مصرية، وراح اوزعه للاطفال. احلى شيء وانا امشي. اكو بعض الاحيان تزورون اماكن يعني ماكو داعي تحجون، فقط تستمتعون بالمنظر، مثل هذا المنظر اللي شايفينه. واللي يسأل ويقول ليش مثل وقت الفيديو قصير، انا جيت لهالمنطقه فقط حتى اشوف اصدقائي، يعني مو حتى اصور فيديو. هذا هيك الفيديو صورته للذكرى. هاي بالطريق وانا جاي امشي شفت هذا المكان فاستأذنت من الناس وراح اخذ من هذا النعناع الطبيعي. شوفوا شلون هذا هيك، هذا نعناع يا اخوان. شكرا جزيلا. عم لا هذا يكفي، هذا مع الشاي يصير احلى شيء.
طلع هاي طريقة قطع النعناع. أنا مثل ما قالت الأخت شرعته من الجذور، فهذا شيء خطأ. طوني نعناع كلش هواي، شوفوا مثل ما شايفين. يا اخوان جاي امشي شفت العم صبري. شلونك يا عم؟ زيك عامل ايه؟ الحمد لله. جاي قطع الطماطم. طماطم تازه هاي الطماطم، موجود همين هذا باذنجان. شوفوا احلى شيء بالحياه هي الريف. رز. ها هذا رز؟ هاي اول مره بحياتي اشوف الرز، يعني هاي بهيجي طريقه. بس المنظر ما شاء الله كلش حلو. رائع مو صحيح؟ صحيح. الله يحفظك. كل ما تشوفون نفسكم ضايجين وحابين تغيرون جو روحوا للريف. بسم الله. هاي الابراج اللي شايفينها عباره عن معامل مال طابوق، بس شوفوا البرج شلون مسوينه، يعني قطعه واحده ما شاء الله وعدل. الشيء الثاني انه هاي المعامل اللي تسوي طابوق باللون الاحمر، مو نفس اللي موجوده عندنا باللون الاصفر، لكن نفس الطريقه هي. شوفوا يا اخوان، شايفين هذا الاخ حاليا جاي ينظف يعني هذا المكان على مود شنو؟ حتى يصطاد سمك بهذا المكان، يعني ما يروح للوسط. هذا هو الزورق. هذا وين اختفى؟ خاف العته سمكه. صدق طلع. جاي يطلع الحجر وبعض الاشياء حتى يصيد على راحته، يقول هنا السمك احسن. فما اعرف، كل شخص وطريقته تختلف بالصيد. بس المنظر كلش حلو مع النهر. هذا التعب كله على مود شنو؟ كم سمكه؟ كثير. نوعه شنو السمك؟ بلطي؟ لا مشات كبيره كده. بلطي ومشكل يعني. خلينا نشوف. هاي راح انزل من هالمكان حتى نصعد بالمركب. نسوي هاي الحركه. بسم الله. زيك عامل ايه؟ لا ترى وياك سباح اصلي، لا تخاف. هذا لا شيء. محمود، هذا البحر شنو اسمه؟ بحر مويس. يسمونه بحر، احنا نسميه نهر. هذاكم بيسمونه. اي هذا يعني المي جاي من النيل. دي فرع جاي من النيل. بس الاجواء حلوه. ليمتى راح نصيد سمك؟ بدك السمك؟ ايوه. خلص بس هو وهنجيب العده، في عده بتنزل في المايه وبتطلع بتجيب سمك. راح نشوف. دي الغزل اللي انت بتقول عليها بتحطوه. راح نشوف طريقه الصيد على الطريقه المصريه. كل بلد وله طريقه مختلفه. بالنسبه لي كلش احب الجولات اللي موجوده بالانهر، تحديدا في نهر النيل. هيجي الرحلات تكون مميزه. طبعا يا اخوان تستمتعون. الهواء هنا مختلف تماما، يعني فعلا نقي وهميا بنفس الوقت يعني بارد مو حار، واحنا بالصيف حاليا. الاجواء عندهم وقت الليل مختلفه في محافظه الشرقيه، هي اماكن ريفيه بس كلش حلوه. بالنسبه لصيد السمك عندهم شفتوا يخلون هاي الشبكه، هاي تخلونها قد مثل مده يوم او 3 ايام؟ قلت لي هاي 3 ايام يخلونها وبعدها يطلعونها يشوفون السمك اللي صايدينه. ماكو فقط هذا الصغار، هذا يعني صغار ما تستفادون منه شيء. لا حلوين بتاكل دي كراكير. ما اعرف. فبعض الاحيان يصيدون سمك يختلف. لا مش عايزهم. فهي طريقة صيد السمك عندهم بكل مكان يعني مختلف، يخلون شبكة جوا المي. هاي فات بمكان ثاني، يعني هو حافظ اماكن الشبكات اللي مخليهن. خلينا نشوف هاي شنو بيها من سمك. مش فيها؟ خلاص مش فيها. عندك بعد اماكن مختلفة؟ حافظ النهر، يعني بكل مكان زارع شبكة. هاي شبكة ثانية في مكان مختلف. شنو بيها؟ همين ما بيها، فقط هذا الحجم صغير جدا. لا هاي شوية أكبر هذني. هاي كم يوم صار لها؟ 3 ايام. هاي 3 أيام عمو سمكة واحدة. طريقة الصيد عندكم تعبانة. هاي الصيد عندكم تعبان. اي والله، يعني 3 أيام مخلين شبكة. أنا قلت هسه مليانة. هسه هاي حتى لو تسويها ما بيها يعني لحم،
راح ارجعها للمي. لا بها يا حبيبي. مصدق ما بيها شيء هاي. لا صغيرة. خلينا نرجعها المي معليش. رجعها المي. يلا روحي. هاي النوعية اللي صايدينها شوفوا. خلينا نخليها بالمية خطية. روحي اسبحي. بالنسبة إلي استأذنت منهم ورميت هذا السمك بالمي. فلهنا ننتهي الفيديو مالتنا، وأتمنى عجبكم. نشوفكم في فيديو قادم من بلد جديد.